invité au Motoura Tao avec le pro de la moto, Fitounes passionné, organisateur d'événements, président de VIP Motard, une référence, Mohamed Sessi. مرحبا بك في Auto Pro. احنا عندنا beaucoup d'événements باش نعديهم في Auto Pro. Donc un contenu très riche, Mohamed, جبت لنا جمعيف. جبنا لكم la Ducati 1200S. C'est une moto très puissante, c'est un roadster très noble, beaucoup de technologie. وباش نعملوا لي سي نتاعو جمعيف. Let's go. اليوم دونك باش نشوفوا لا دوكاتي مونستر 1200 اس. الموتور هذه بالكادر نتاعها توبولير تتحكم فيها فاسيلمون سورتو في لي فيراج. الموتور نتاعها بويسون تري كوبلو. جربنا لي مود دو كوندويت كيما المود اوربان فيه 100 شوفو ديستيني للمطر، المود تورينغ فيه 145 شوفو اما لاكسيليراسيون بروغريسيف. لو مود سبور جربناه ديبار اريتي وكان خارق العاده. الموتور اللي فيها سنساسيون غير عادية بالمود سبور. البوزيسيون دو كونتويت تري كونفورتابل اي ناتوريل، سورتو الجيدون لارج خلينا نتحكموا فيها فاسيلمون. الكرسي نتاعها مرتاح برشا، اون بلوس ريغلابل اون اوتور، فيها ميم دي بوانيي بور لو باساجي، فيها اوبتيك اوفال الوجين اي ليد، fourche avant Öhlins, mono amortisseur arrière Öhlins réglable, freinage Brembo. Le moteur développe 145 chevaux اللي خلينا نتمتعوا بها بسهولة تامة. réservoir نتاعها 17,5 litres, refroidissement liquide. هكا كمان ليسي نتاعنا اليوم بالدوكاتي 1200 اس جربناها في جبل رصاص. الموتور اللي تري بيرفورمانت. جربنا الفريناج نتاعها الفريناج بريمبو اللي هو تري بيرفورمانت. كيف زاد السسبونسيون اولينس عطات مفعوله في الموتور هذه 145 شوفو في ان رودستير كيما هذا يعطي حاجه طايره على الاخر. البوزيسيون دو كوندويت كيما شفناها الجيدون نتاعها لارج. لي كومودو سون تري براتيك. كيف زاد ليكرون تي اف تي عطا مفعولو دو فاسون كي نبداو نسوقوا نشوفوا الكونتور نتاعها تري فيزيبل. دونك انا اليوم ليسي نتاعنا بالرودستير. ان شاء الله المره الجايه نجيبوا لكم سبورتيف او بيان اون تريل. جاكوار خذت وقتها وراحتها باش تقدم دي اس يو في، كانت سبيسياليزي في لي برلين دو لوكس انجليز لي ليموزين، وفي انجلترا كان موجود لو سبيسياليست دي 4x4 لاند روفر. اما توا الديار الكل ولاو عندهم لو اس يو في بي ام دبليو اودي مرسيدس وحتى من لامبورغيني وفيراري دي مارك تري سبورتيف. باش تفهموا قد ايه الكاتيجوري هذه محبوبه ومطلوبه. توا حتى من الجاكوار ولات عندها سا جام دو اس يو في لا فامي بيس. نقدم لكم الاف بيس Fully pace. Sorry, but you can't afford my outfit. Go wish. أول واحد هو أكبر واحد، اون ليني تري فلويد مانيفيك شباب ياسر رغم اللي غلق الأربع سنين تقول مازال كي يخرج بالأذواق هذا من الجواد فاسون إكس إف إي إكس أو الكالندر المربع حتى من التالي أذواق جواد ياسر كيما السبورتيف نتاع الماركة الإف تايب. ميلونج بارفي نتاع لي جاكوار من الغزرة الأولى نعرفوه اللي تابع الماركة الإنجليزية.
الاف بيس ينافس موديلات كيما البي ام دبليو اكس 3 ولا لودي كيو 5 اما اللي عندهم اقل بودجي اما بودجي باهي كمان ويحبوا كهرباء اصغر خرجوا الاي بيس ال 4 x 4 الثاني نتاع جاكوار الموديل اللي باش يركزوا عليه اليوم اجد واحد اللي ينافس لي بي ام دبليو اكس 1 ولا اودي كيو 3. مكتوبة اما تتنطق اي بالانجليز حتى هي كهرباء انجليزية والاي بيس مخدوم على موديل نعرفوه برشا محبوب في تونس في بلادنا الرانج روفر ايفوك نفس الشاسي طوله 4 متر و39 سنتي وكي نشوفوه نحسوه ملموم عريض كهرباء مسكلي خاصة في الفيرسيون تاعنا اليوم avec des jantes 20 pouces. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we cross, dropped off the scene at sight, wishing to have one more fight left in me. انا شخت على السورتي ديشابمون شوفوا محلاهم انتيغري في وسط البارشوك واحدة من كل شيرة هذاك علاش الاي بيس ذكرنا في الشكل نتاعو اكثر الاف تايب السبورتيف نتاع جاكوار من القدام فورمة الاضواء دي فو فولات حتى من التالي واكثر من الداخل. نرجع على كهرباء صغيرة ولا كبيرة تتفرجوا توا لوكازيون اوتو برو. في l'occasion Auto Pro اخترنا لكم BMW X1 و Peugeot 308. الBMW X1 18i toute option première main من عام 2017 وماشية 76,000 كيلومتر. من بين les options اللي فيها finition intérieure M, seuil de porte BMW, jante alu, toit ouvrant panoramique, phare xénon, caméra de recul, boîte auto. Le BMW متاع اليوم l'entretien متاعها à jour ou en très bon état ou toute option سوم ال BMW X1 هذه 118 مليون. الكرهبة الثانية هي البيجو 308 1 لتر 2 ماشية 165 ألف كيلومتر من عام 2015. 308 فيها un écran tactile, jante alu, radar de stationnement, rétroviseur électrique, volant cuir multifonction. كيف ما تشوفوا الكرهبة بيان entretenue من داخل ومن برا سوم البيجو 308 هذه 35 مليون و900 دينار. كان عجبتكم واحدة من الكرهب هذم وتحبوا تشتريهم نجموا تطلبونا على 54 220 220 وانتم زادا كان عندكم كرهبة وتحبوا تبيعوها نجموا تطلبونا على نفس الرقم. دوك هوني تقريبا نفس الداخليني مع الاف تايب داير للسياق سبور هوني بالمانتيان هذا اللي خارج على البلانش دو بور على عكس الاف بيس اللي يقرب للي برلين اكس اف و اكس او عندنا ان اكران كبير تاكتيل 10.5 بوس الكليماتيزاسيون زاده مزيانه برشا بيسكو نلقاو لي مولات العاديين اما الداخلاني ديجيتال اونتيرمون نيميريك كيما الكونتور اللي قدام السياق اونتيرمون ديجيتال وفي الفيرسيون هذه اير ديناميك عندنا بالطبيعه الفولون سبور لي باليت او فولون لو بواط اوتوماتيك. وصلوا كما تقريبا على الكرهب الكل اللي نجربوا فيهم توا عندنا لا ديرنيير كونيكتيفيتي ابل ولا اندرويد اوتو وحتى من الواي فاي في وسط الكرهب. ثاني كيما تعرف تخدمهم جاكوار مفخم برشا جلد في البايس الكل على التابلو دو بور على الكراسي زادا ان توا بانوراميك من كاميرا دو ركول ما ينقصوا شيء.
كما قلت لكم عندنا نفس الشاسي مع الرونج روفر ايفوك، حاجه اخرى جايه من الرونج ومن ليفوك هي البوات دو فيتاس، عندنا 9 فيتاسات بوات بيرفورمانت في الكوندويت العاديه، ريان ا سينالير، تري رياكتيف. حتى كان ساعات حابين اكثر رياكتيفيتي، خاصه كي نستحقوا اكثر قوه بوغ ان ديباسمون باش ندوبلو كهرباء مثلا. نجمو زاده كيما الاكثريه نتاع الكراهب نتاع توا اللي عندهم دي بوات روبوتيزي، دي بوات اوتوماتيك، نختاروا المود دو كوندويت نتاعنا. عندنا 3 مود: المود ايكونوميك باش نستهلكوا اقل، كونفور للراحه ولا سبور بوغ ان ماكسيموم دو بيرفورمانس. اما زايد حاجه عليهم كي نبدلوا من المود دو كوندويت ليكليراج دامبيونس هو زاده يتغير، اخضر للايكونوميك، ازرق للكونفور، واحمر للسبور. بالطبيعه احسن واحد اللي يعجبني. لي بيس مرتاح وبيرفورمون، عنده ان ديناميزم هايل في سيارته بفضل خدمه التخان افون واللي موتوريزاسيون زاده اللي يعاونوا برشا. الموتوريزاسيون نتاعنا اليوم هي لو 4 سيلندر 2 لتر اللي عندها 200 زيله، مش شويه، دونك دي بيرفورمانس هايلين، 8 ثواني من 0 ل 100. ورغم قوته والاستهلاك متوازن أقل من 7 لترات لل 100 كيلومتر. القوة نتاع موتورنا اليوم ملقينا حتى إشكالية باش نتعداو في البلايص الصعاب، الكاردو سول العالية واللونجل داتاك يعاونوا. زيد على هذا اللي بايس ينجم يعدي 100% من القوة نتاعو، والكوبل من العجل القدامين للتيلانين ولا للاربعه جالي في نفس الوقت كي نستحقوا. في المود 4x4 الترانسميسيون تولي دونك انتجرال جي كي ان اسمه، واوتوماتيكمون وحده يبدل الترانسميسيون ويادابتي روحه على الطريق اللي نحن موجودين، قوة الالكترونيك. برلين هذاك عليه وقايد باش نشوف. مشكلة واحدة الوحيدة ظهر لي نخافوا عليها الكهرباء هذه، نخافوا نهلكوش الكروسة ولا لي جونت نتاعنا باغ 20 بوش. أهم حاجة سومو من غير ما تغشوا عليها، السوم اللي بايس سوم كهربتنا اليوم غالي، مي سي اون جاكوار une marque très haut de gamme, moteur قوي 4 roues motrices. سوما يبدا ب 284 مليون، جارانتي 5 سنين. نكملوا حلقتنا مع سلاح اسكندر، اللقب نتاعو اسكندر نفس لقب، دونك نحكي لكم كل شيء. سلاح ولد عمي، عندنا الغرام نتاع الكراهب في الدم، وعنده تقريبا 20 سنه اللي يخدم في السيكتور اوتوموبيل. اليوم il est responsable de ce nouveau showroom. سلاح déjà مرحبا بك في اوتو برو. مرحبا بك. Merci de nous accueillir dans ce showroom. مرحبا يا صدري، مرحبا بالعباد الكل. Juste une petite présentation pour le showroom. Le showroom هذا توا سي en fait on l'a construit avec les standards نتاع Jaguar Land Rover. Ça fait quelques jours مليونين فيه، donc جديد.
Pour résumer, le showroom donc fait 1050 mètres carrés bâti معناتها il peut accueillir 16 voitures. D'accord. 8 Jaguar, 8 Land Rover, هذايا pour l'intérieur. On a une partie pour tout ce qui est démonstration, on a l'espace détente pour les clients وكل هذايا pour l'intérieur. D'accord. Pour l'extérieur, on a bien sûr des parkings dédiés, que ce soit pour nos clients passagers ou pour les personnes qui vont ramener leur voiture pour tout ce qui est service ou la haja. Donc on a 3 parkings, 2 pour les clients, 1 pour les démocars. D'accord. Maintenant, je vais un showroom à la pointe de la technologie. Absolument. Donc ils sont tous équipés de bornes électriques. D'accord. Les bornes électriques, quel est le modèle Jaguar Land Rover ou la carafat نجم تجي تشارجي carafat? Non, tout le monde. Il est ouvert à tout le monde. La preuve, c'est des parkings pour les clients. Donc même pour un client passager, il peut venir charger sa voiture le temps qu'un des commerciaux il te l'a oublié. D'accord. Donc normalement, puisqu'on a comme des bornes électriques, ça sous-entend qu'il y a le modèle électrique de Jaguar ou la hybride rechargeable de Land Rover? On y pense, Inch'Allah. Que ce soit pour l'électrique ou pour l'hybride, on y pense. D'accord. Et ça sera d'ici quelques mois, normalement pour le Ola Énergie, prenons la route ensemble. Euro Répar قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.